بسم الله الرحمن الرحيم. هذا سائل يقول: شيخنا، لعلكم سمعتم بأن المصافقة ينشرون ويحتفلون في برامج التواصل ببراءة شيخهم محمد بن هادي بحكم المحكمة، فما تعليقكم على ذلك؟ نعم، رأينا كتابات لبعض هؤلاء، ورأينا لبعض إخواننا تكذيبا لهذا الأمر. فلا شك ولا ريب أن ابن هادي هداه الله قد رمى مسلما بزنا ولم يقم الدليل على ذلك، فعليه أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى وأن يتحلل قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. الأمر الثاني من مكر هؤلاء المصافقة أن حصروا خطأ شيخهم وإمامهم في الظلم والعدوان في مسألة القذف، وهذا من التلبيس والتدليس. فابن هادي تكلم فيه العلماء لمخالفات فعلها ولأخطاء وقع فيها ولأصول نقضها، فدعا إلى الفرقة وطعن في مشايخ وطلبة علم أفاضل دون دليل ولا برهان، بل طال لمزه وغمزه وطعنه للشيخ ربيع بن هادي والشيخ عبيد الجابري وغيرهم ممن رد ظلمه ولم يقبل قوله العاري عن الدليل. ونبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا: يا رسول الله، ننصره إذا كان مظلوما، فكيف ننصره إذا كان ظالما؟ قال: تحجزه عن الظلم، ناهيك عن أخطائه الأخرى. وهكذا ما فعله في الدعوة السلفية من تفريق وشتات وشماتة أهل الباطل وأهل الأهواء، وما فعله في الجزائر وما فعله في ليبيا. حتى ولو لم يقم عليه الحد، فنحن انتقدنا مسلكه، وحيث ظلم وجار خذل، فرمى مسلما بزنا ولم يقم الدليل والشهود. وهذه الفتنة هي فتنة الدعاوى والكذب. فابن هادي تكلم في أناس لم يقم الدليل على جرحه فيهم، ولم يقف عند هذا الحد حتى رمى مسلما في بيت من بيوت الله وقذف مسلما بالزنا، وهذا رعاكم الله من الخذلان. فنقول لهؤلاء: انشروا أو لا تنشروا،
فليست المسألة في نقد ابن هادي في مسألة القذف فحسب، بل أصل الانتقاد في كلامه في المشايخ وطلاب العلم بدون دليل ولا برهان. ونبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: من قال في مسلم ما ليس فيه أسكنه الله ورضغة الخبال حتى ينزع. ويقول: ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. فننصحهم بالتوبة والرجوع إلى الله سبحانه وتعالى والأوبة. وننصح ابن هادي هداه الله أن يتوب إلى الله قبل فوات الأوان، والله المستعان، والحمد لله رب العالمين.